عود. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أسعد الله صباحكم ومساكم أعزائي المتابعين في كل حتة وفي كل مكان، حياكم الله في ال vlog الثاني الأسبوع الثاني. وايد تحمست من كمية التعليقات الإيجابية والتفاعل اللي صار في ال vlog اللي طاف، فتحمست زيادة علشان أسوي واحد ثاني. بغض النظر عن بعض التعليقات اللي شفتها كانت يعني أحس إنها ما لها داعي، يعني أول مرة واحد ياكل بيده، شنو أنت بزر؟ عادي أنا متعود آكل بالشوكة بالقفشة اللي هي المعلقة أو الملعقة، معلقة ولا ملعقة؟ اي وحده الصح؟ ها؟ بالنهاية هي اختلاف ثقافات وعادات وكل واحد حر بالطريقة اللي ياكل فيها. اليوم راح نروح ناكل مطعم بحري. ليش اخترنا المطعم البحري؟ لان سويت سؤال على الانستغرام، خليت المتابعين يقررون وين المكان اللي راح نروح ناكل فيه ال cheat meal مالتنا. فلو كنتم مو مسوي لي follow على الانستغرام تحصلونه تحت بال description دعيج_حوتري، او كتبوا بالعربي اسمي دعيج حوتري راح تحصلوني اول شيء. سوي لي follow علشان تختارون المكان حق الاسبوع القادم. okay انا ما ادري لو واضح ولا لا، ولكن هذه من بعض التعليقات من الناس على الانستغرام على الاماكن اللي نروح لها. في البعض قال بحري لعيون شايب، لان شايب بال story كان يقول خلينا نروح بحري، بحري بحري بحري، ماكدونالدز، جمبي shrimp، بوفيه مفتوح، بحري بحري، كانوا في وايد بحري في الموضوع، فلذلك قررنا ان نروح البحري. فاليوم راح اخذكم الى اقوى مطعم بحري بالنسبة لي داخل الكويت. بس اول شيء لازم ادق على النداف نشوف وينه. نشوف. الو الو، هلا. النداف وينك؟ انا كان دقيقة اوصل لك. يلا ميت يوع، يلا cheat meal الزلم، يلا يلا العود الحين اوصل لك، دقيقة اوصل عندك. انا اتصلت على الشايب وقال لي انه ممكن ما يقدر يجي معانا، فشكله بس انا وياك راح نروح. دقيقة وانزل بالضبط دقيقة. خلاص okay يلا يلا. مو انزل ومودكم موجود. لا لا موجود. okay يلا دقيقة راح انزل الحين، يلا bye. يلا. okay نفس ما سمعتوا، بما ان النداف قرب فلازم انزل. خلنا نتاكد ان تليفوني معاي، بوكي معاي، المفتاح. okay يلا let's go. ولا منو؟ ولا شنو؟ بحري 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 اليوم، اليوم ال off، اليوم ال off المنتظر. تعرف عاد شنو المشكلة؟ شنو؟ المقطع اللي طاف كنا قاعد ناكل بيدنا، لأنه بخار يعني عيش ودياي لحم. ها؟ المرة هذه هم راح ناكل بيدنا، هم بيدنا. وايد ناس علقوا علي ما تعرف تاكل، وانا اكل من يوم كنت صغير، صل على النبي. انا متعود اكل بالقفشه، شلون يعني؟ عادي، شو المشكلة؟ فاليوم راح تشوفوني اكل بيدي، ولكن هالمرة عيش و ربيان، قبقب، كاليماري، محار. يا ويلي وايد وايد يوعان. الهدف من هذا الفيديو ان ننطر صوت السيارة هذه يخلص. بعدين البس الحزام. انت اللي لبس حزام. او انا؟ okay لازم تلبسون حزام الامان يا جماعة. شكي بعيد. ايه شو نتهاوش؟ نتهاوش احنا؟ الهدف من هذا ال vlog مو اني اعلمكم شيء جديد او اوريكم اماكن جديدة، هو يعني انتم راح تشوفون اماكن جديدة اكيد، الهدف ولكن نخليكم مثل ما احنا الحين قاعد نستقبل ويعانينا بنخليكم تجوعون. بالضبط. زين، وغير هذا نبي نوريكم شنو في مطاعم، مثلا بخاطرك تطلب مطعم تشوف انه في المطعم هذا، المطعم هذا، عندك بحري، عندك بخاري، في مطاعم جاية راح نوريكم اياها، فيصير عندك option وايد وتعرف شنو الاشياء اللي تبي تاكلها وبخاطرك. وانتم عارفين ان مطاعم الكويت ما تخلص، فهذا الهدف اني امر كل مطاعم الكويت كل اسبوع ونجرب وجبة من كل مطعم. الشايب. ايوه يا باشا. ايوه يا باشا. شنو؟ وينكم؟ احنا بالطريق رايحين ناكل. البحري؟ اي شو يعني قلت لك رايحين بحري. انني قادم. بتي؟ جاي عاد تو قاعد اقول لهم انه شايب ما يقدر وما ادري شنو. كنسلت معك الربع عشان اكل مع صديقي الحقيقي. okay يلا ماشي. يلا. والله الصدفة قوية. طبعا كنا واصلين قبل ربع ساعة نص ساعة وشايب أخرنا. شايب تعال حبيبي، أنت نازل قبلي، أنا واصل قبلك ربع ساعة. سلم بوسه. هلا. لا مو شي بوسون، مو شي بوسون. تعرف تسوي الحركة هذه؟ لا انت شنو قاعد تصور يولي؟ انا فوق. okay. هذا قاعد ينحاش. خله ينحاش، خله. تعرف تسوي الحركة هذه؟ شنو هي؟ كان ودي اسويها من زمان بس. نأسف على الازعاج يا جماعه الخير، احنا اسفين جدا لان صاحبنا شوي صار مختل عقليا. ايش تبي؟ يبي الكاميرا. هذا مو قناة احمد دعيج حتري؟ لا بس دعيج حوتيري بروحه من غير احمد. في عرج قاعد ينط هنا، انا ما شنو من بوستي. ما شنو. كان نوصل المطعم دامبا فيست. بس مع ال premium. شنو طلبت؟ شنو طلبت؟ طلبت ال premium مع Mexican sauce و fried calamari. yeah، fried calamari and we'll have three mojitos. هذا blue، I'll have the blue. okay، هني بالمطعم هذا يا جماعة عندنا الحرية بالاختيار، ناخذ ال gloves الشفاف ويكون شوية خفيف وفي ازرق. انا الحركة اللي اسويها انا والشباب ان نلبس الخفيف وفوق الازرق. لا كنا لازم افسخ الساعة لا. وبس اشيل ال gloves او الدس، يعني ما يكون في ريحه او ايدي تكون وسخة. okay شقيته بس عاد. لا حسيت اني شرير بلعبه ولا فيلم. لا الحين تعرف هذا يوم يكون في فيلم يكون في بروفيسور شي حقير ويسوي اختراعات شريرة، هذا انا. واحمدوه عنده عملية بعد شوي. اوه هذا شنو؟ ها كالاماري الزلم. كاليماري؟ ضيعته. تحت الصوص، تحت الصوص. ضيعت الصوص الزلم. نسوي كذي نغمس. هذه ايد اخطبوط صح؟ ما أدري، كاليماري. شايب اتحداك تاكل هذا. لا تتحدى، ما راح اكل. اتحداك انت تاكل هذا. هذه حارة وايد؟ يعني لونها احمر شوي. عادي يكون لون احمر بس. لحظة الحين انا اكل فلفل اخضر يكون لا شو اسمه حار. انا اقول لك العداد احمر بدايته، احمر اخر شيء يعني حار. والهلبينو اخضر ليش مو حار؟ ليش حار؟ هذا يغشك اللي هو الخفي. مو حار والله، مو حار. حار حار. حسيت فيها بعدين. شنو؟ كيك بطل بطل ام. قول ام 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 اكل اكل قول ام ام ام. لا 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 تكفى خلاص. لا. طيب this is for me. يا جماعة ربع فورتنايت هذا شنو؟ هذه مو اول مرة اقولها، يعني مليون مرة قلتها، كل ما اجي هني لازم اقولها. بس هذا ال shield. في عود. قاعد تصور؟ مو لنا طلب ثاني يا جماعة يا وماسك وقاعد يطالعنا. اول ما يا يم الطاولة كان يقول اللي بعده حقكم. زين لا قاعد اسوي. انا already انك كنت ناطرك ربع ساعة برا، نص ساعة اكل تبن. لا عرفت انا. طالع طالع. اسمع يا جماعة، ما ادري اذا شايفينه ولا لا، في فيديو على الانستغرام انتشر واحد او وحده يكونون قاعد ياكلون، فمثلا شايب ياخذ من اكلي فانا ازعل اروح اسوي كذي. انا كان تحدي، واذا انا كلت من عنده يروح يعطيني الحركة. بس ما راح اسويها اليوم هذا. ما انصح تسويها. جست اكل راح اض ايدك. الاكل هو الاكل راح يكون حقنا كلنا فعلا. هذا بليني حقي. من الحين التقسيمه هني لي انا بس هذا ليه وين؟ okay let's do it. yes ready 1 2. اخيرا يا جماعة. يا عيني الحين العيش اللي هو الرز يعني. اخ بص مرة لا نقول كيف يعني. شنو راح تمد ايدك على شنو اول شيء؟ اول شيء خليني اقول لكم شنو موجود. في هني هذا شنو؟ هذا ريل قبقب. منو؟ ذره. منو؟ ذره corn، وهذا محار، هذا ربيانه لازم نقشرها. شنو بعد؟ باقي اخر شيء ال crab. اوه لا شايب تتزوجني؟ انا في شكله ولد قليل ادب هذا، والله من اول ما شفته قلت الراجل هذا مو كويس. شنو بعد؟ في شيء بكره؟ في ال crab. وينه؟ دوره كاو. Surprise. What's up, cuz? Hello man, how's it going? لا، يسولف جامايكا. Yeah man. هذا يخرع، ليش كذي؟ Okay، اي محار قصة ومع العيش. احلى ما في الموضوع يا جماعة الصوص. من التعليقات كان واحد قاعد يشرح لي شلون اكل. كورها زين، يعني انا تعلمت الحين بعد ما تكورها. انا اعلمكم شلون تقشرون الربيان. نعم، ايه. تقطع. اسف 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 والله. اسف. كورها والله كنت اوخر الذبانه بس طاح عليه شو اسمه صوص. عاد يعني شوية. لا شوية. Okay، نرجع حق ربيانه. تشيل راسها كذي، تشيل الذيل كذي. ايه okay، يعني المشكلة هذا اكثر شيء صعب وانت تاكل، انك تتعب علشان تاكل. Okay، اتوقع كذي صارت جاهزة حق الاكل. حطها مع العيش ونفس الموضوع، كور. طبعا الاكل كله خلص وانا قاعد اصور. باقي شيء واحد ما وريتهم اياه. تمام. وين ال crab؟ وين؟ هذا ما اعرف اكل امانه. شلون تاكل؟ تعالوا اعلمكم، تعالوا. لا تاخذ اياها، قول لي. تعالوا اعلمكم. هذه اخذها؟ اخذ هذا العود. هي اللي عندك اسهل. اطلع. ايه؟ اكل هذا اللي هني. اشوف. بس شوي هذا. فك هذا، شوفه. هذا. هذا السالفة اخوي. في داخل زيادة. لا الامانة ما عجبني. بس خلاص انا احس اني قزرناها على النداف، لازم ياكل معانا. وسخنا المشكلة. تبي هذا؟ نداف تبي ينقذك؟ محار. زين كل المشاهدين ما يحبون بحري يا دعج، شو تسوي؟ شو تقول لهم؟ المرة الجاية كباب. كباب، روح بروحك. كباب، اوه يبي لك كباب الحجة يا جماعة. شوف هذه خلطة دعيج حوتري. ها؟ اذا راح تاخذ ربيانه، راح تاخذ كاليماريه. ايه شو تسوي فيها؟ مو تحطهم مع بعض، لا تدخلها داخل الربيانه كذي، تصير حلقة. حطها كذي، وبعدها تحط العيش، صارت كرة. بسم الله. اخيس برنامج عن الطبخ شفته بحياتي. احمدوه النداف راح وخلى تلفونه، ايش رايك؟ من البوقه غير؟ لا يمكن ينساه، يمكن ينساه. بنطق انا وياك على الفاضي. خش عندك، خش عندك. لا خش عندك، خش عندك بسرعة اخي، بسرعة. وين معك تلفون؟ بسم الله. اول شيء تسال عنها تليفونك، شنو عاد تليفونك عندي يعني؟ والله مو عندي. لا ليش قاعد تحط ايدك؟ وين قاعد تحط ايدك؟ يوبا انت وين حطيتها؟ ماخذه معك الحمام ولا شيء؟ تليفون تو شاب. ليش قاعد طالعني انا؟ ايش سويت لك يعني؟ اخذ wet wipes. ما احد قال له ان احنا شو اسمه نبوك تليفونات احنا. ما والله. Do you know where his phone? He lost his phone. The crab took his telephone. انا يوم اقول لك والله مو معاي، انت ليش ما تصدق؟ عطني التليفون. لا انت عادي تحلف. لا انا ما احلف واكذب. شنو عبالك انا اسمي شايب؟ مو انت شايب واحد ثاني. ليش اعطيته؟ دبستني انا. ما دبستك، قلت انه ما احلف كذب نفسك. اهديك من هذا. يا جماعة مشينا ونسينا نحاسب. يلا الله يعز اليوتيوب. الله يعز اليوتيوب. ما شغل اليوتيوب، ما يعطيني فلوس. بلا كم اعطاك اخر مرة؟ 2000 دينار؟ 20 دينار. 2000 دينار اعطاك صح يوتيوب؟ 2000 انعال على راسي. خلاص يلا بعزمهم بعزمهم، يستاهلون صح؟ okay، التعليق لهذا اليوم من اخونا king_777 يقول: انا اكل بيدي من يوم كان عمري سنة وشهرين، كنت اكل بيدي ما حد ياكلني، بس تعرفون وش اقصد لما اقول كنت اكل بيدي؟ يعني يمين رز، يسار رز، فوقي رز، تحتي رز. شنو في؟ قاعد تتهاوش مع العيش انت؟ بس هذه عاداتنا، تعلمناها من حنا صغار. غريبة اخوك ما يعرف شكلكم من عيال النعمة، عيال النعمة يعرفون ياكلون بيدهم. لا شكرا على التعليق. okay حلو اني اخذ تعليق ايجابي وسلبي بنفس الوقت ونسولف مع بعض عن الموضوع. مثل ما ذكرت في بداية الفيديو، ما اشوف انه شيء غريب، عادي. في ناس متعودة او ولا مرة بعمرها كلوا بايدهم، وفي ناس اول مرة ياكلون بشوكة وسكينة، على حسب انت وين شنو قاعد تاكل ومع منو عايش وعاداتك وتقاليدك، ولكن بالنهاية كلنا واحد. ان كليت بيدك، كليت بالشوكة، القفشة، المعلقة، الملعقة، ما ايش يسمونها بالضبط، الخاشوق، خاشوقة اسمه بالعراقي. هذا كان كل شيء، اتمنى ال vlog هذا كان حلو خفيف نفس ما قلت. نشوفكم في ال vlog القادم يوم السبت القادم ان شاء الله. Peace. اوه لحظة لحظة، الجرس فعلوه وال like comment. Bye.